والدعاء الخالص لا يكون إلا لله عز وجل. والذين يدعون من دونه أي يعبدون الأصنام من دون الله تعالى لا يستجيبون لهم بشيء، أن لا يجيبونهم بشيء يريدونه من نفع أو دفع ضر، إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه، أي إلا كباسط كفيه ليقبض على الماء، والقابض على الماء لا يكون في يده شيء ولا يبلغ إلى فيه منه شيء. كذلك الذي يدعو الأصنام وهي لا تضر ولا تنفع لا يكون بيده شيء. وقيل معناه كالرجل العطشان الذي يرى الماء من بعيد فهو يشير بكفه إلى الماء ويدعوه بلسانه فلا يأتيه أبدا. هذا معنى قول مجاهد. ومثله عن علي وعطاء كالعطشان الجالس على شفير البئر يمد يده إلى البئر فلا يبلغ قعر البئر إلى الماء ولا يرتفع إليه الماء، فلا ينفعه بسط الكف إلى الماء ودعاؤه له، ولا هو يبلغ فاه. كذلك الذين يدعون الأصنام لا ينفعهم دعاؤها وهي لا تقدر على شيء. وعن ابن عباس كالعطشان إذا بسط كفيه في الماء لا ينفعه ذلك ما لم يغرف بهما الماء، ولا يبلغ الماء فاه ما دام باسطا كفيه، وهو مثل ضربه لخيبة الكفار. وما دعاء الكافرين أصنامهم إلا في ضلال يضل عنهم إذا احتاجوا إليه. أصنامهم مكتوب أصنامهم يحطوا ميم، أصنامهم عندي ما فيه يحطوا ميم. لا، إلا في ضلال يضل عنهم إذا احتاجوا إليه، كما قال وضل عنهم ما كانوا يفترون. يضل عنهم إذا احتاجوا إليه كما قال وضل عنهم ما كانوا يفترون. وقال الضحاك عن ابن عباس وما دعاء الكافرين ربهم إلا في ضلال لأن أصواتهم محجوبة عن الله تعالى. قوله عز وجل ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا يعني الملائكة والمؤمنين، وكرها يعني المنافقين والكافرين الذين أكرهوا على السجود بالسيف. وظلالهم يعني ظلال الساجدين طوعا وكرها تسجد لله عز وجل طوعا. قال مجاهد ظل المؤمن يسجد طوعا وهو طائع، وظل الكافر يسجد طوعا وهو كاره بالغدو والآصال، يعني إذا سجد بالغدو أو العشي يسجد معه ظله. والآصال جمع الأصل، والأصل جمع الأصيل، وهو ما بين العصر إلى غروب الشمس. وقيل ظلالهم أي أشخاصهم بالغدو والآصال بالبكر والعشايا. وقيل سجود الظل تذليله لما أريد له. قوله تعالى قل من رب السماوات والأرض أي خالقهما ومدبرهما فسيقولون الله، لأنهم يقرون بأن الله خالقهم وخالق السماوات والأرض. فإذا أجابوك فقل أنت أيضا يا محمد الله. وروي أنه لما قال هذا للمشركين عطفوا عليه فقالوا أجب أنت، فأمره الله عز وجل فقال قل الله. ثم قال الله لهم إلزاما للحجة قل أفاتخذتم من دونه أولياء. معناه إنكم مع إقراركم بأن الله خالق السماوات والأرض اتخذتم من دونه أولياء فعبدتموها من دون الله، يعني الأصنام، وهم لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا، فكيف يملكون لكم؟ ثم ضرب لهم مثلا فقال قل هل يستوي الأعمى والبصير؟ كذلك لا يستوي الكافر والمؤمن. أم هل تستوي؟ قرأ حمزة والكسائي وأبو بكر يستوي بالياء، وقرأ الآخرون بالتاء لأنه لا حائل بين الاسم والفعل المؤنث. الظلمات والنور أي كما لا يستوي الظلمات والنور لا يستوي الكفر والإيمان. أم جعلوا أي جعلوا لله شركاء خلقوا في خلقه فتشابه الخلق عليهم، أي اشتبه ما خلقوه بما خلقه الله تعالى فلا يدرون ما خلق الله وما خلق آلهتهم. قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار. فلا يدرون ما خلق الله، فلا يدرون ما خلق الله وما خلق آلهتهم. قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار. ثم ضرب الله تعالى مثلين للحق والباطل فقال عز وجل أنزل يعني الله عز وجل من السماء ماء يعني المطر، فسالت من ذلك الماء أودية بقدرها أي في الصغر والكبر، فاحتمل السيل
الذي حدث من ذلك الماء زبدا رابيا، الزبد الخبث الذي يظهر على وجه الماء، رحمك الله. وكذلك على وجه القدر رابيا أي عاليا مرتفعا فوق الماء. فالماء الصافي الباقي هو الحق، والذاهب الزائل الذي يتعلق بالأشجار وجوانب الأودية هو الباطل. وقيل قوله أنزل من السماء ماء هذا مثل للقرآن، والأودية مثل للقلوب، يريد ينزل القرآن فتحمل منه القلوب على قدر اليقين والعقل والشك والجهل. ينزل القرآن يريد ينزل القرآن فتحمل منه القلوب. ينزل القرآن هنا، ينزل القرآن هنا. ينزل القرآن فتحمل منه القلوب على قدر اليقين والعقل والشك والجهل، فهذا أحد المثلين. والمثل الآخر قوله عز وجل ومما يوقدون عليه في النار. قرأ حمزة والكسائي وحفص يوقدون بالياء لقوله تعالى ما ينفع الناس ولا مخاطبتها هنا، وقرأ الآخرون بالتاء ومما توقدون أي ومن الذي توقدون عليه في النار. والإيقاد جعل النار تحت الشيء ليذوب، ابتغاء حلية أي لطلب زينة، وأراد الذهب والفضة لأن الحلية تطلب منهما، أو متاع أي طلب متاع وهو ما ينتفع به، وذلك مثل الحديد والنحاس والرصاص والصفر تذاب فيتخذ منها الأواني وغيرها مما ينتفع به. نوع من المعادن، صفر يسمى صفر، يعني ليس حديد ولا نحاس، صفر هو أشبه ما يكون بالنحاس ولكن ليس نحاس، اتخذ منه الأواني. تذاب فيتخذ منها الأواني وغيرها مما ينتفع بها زبد مثله. كذلك يضرب الله الحق والباطل أي إذا أذيب فله أيضا زبد مثل زبد الماء، فالباقي الصافي من هذه الجواهر مثل الحق، والزبد الذي لا ينتفع مثل الحق. فالباقي الصافي من هذه الجواهر مثل الحق، والزبد الذي لا ينتفع به مثل الباطل. فأما الزبد الذي على السيل والفلز فيذهب جفاء أي ضائعا باطلا، والجفاء ما رمى به الوادي من الزبد. الفلز يعني الذهب والفضة اللي ولا ثناء إيقاد النار بها. فيذهب جفاء أي ضائعا باطلا، والجفاء ما رمى به الوادي من الزبد. الزبد الذي على السيل، على السيل يعني اللي فوق السيل، لما تمشي الأودية ما يرغوا هذه الزبد. والفلز الذي يخرج من الذهب الشوائب يسمى فلز. والجفاء ما رمى به الوادي من الزبد، والقدر إلى جنباته. يقال جفى الوادي وأجفى إذا ألقى غثاءه، وأجفأت القدر وجفأت إذا غلت وألقت زبدها، فإذا سكنت لم يبق فيها شيء. معناه إن الباطل وإن علا في وقت فإنه يضمحل. وقيل جفاء أي متفرقة. يقال جفأت الريح الغيم إذا فرقته وذهبت به. وأما ما ينفع الناس يعني الماء والفلز من الذهب والفضة والصفر والنحاس فيمكث في الأرض أي يبقى ولا يذهب. كذلك يضرب الله الأمثال. جعل الله تعالى هذا مثلا للحق والباطل، أي أن الباطل كالزبد يذهب ويضيع، والحق كالماء والفلز يبقى في القلوب. وقيل هذا تسلية للمؤمنين، يعني أن أمر المشركين كالزبد يرى في الصورة شيئا وليس له حقيقة، وأمر المؤمنين كالماء المستقر في مكانه له البقاء والثبات. قوله تعالى للذين استجابوا لربهم أجابوا لربهم فأطاعوه الحسنى الجنة، والذين لم يستجيبوا له لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه لافتدوا به أي لبذلوا ذلك يوم القيامة افتداء من النار، أولئك لهم سوء الحساب. قال إبراهيم النخعي سوء الحساب أن يحاسب الرجل بذنبه كله لا يغفر له من شيء ومأواهم في الآخرة جهنم وبئس المهاد الفراش أي بئس ما مهد له.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله عز وجل: له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. الضمير في له يعود إلى الله جل وعلا، فإن الله عز وجل ذكر في أول هذه السورة الآيات التي سبقت هذه الآية آيات عظيمة في قدرته وعظمته، وأنه هو الخالق الذي خلق السماوات والأرض، خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي وجعل فيها أنهارا، جعل فيها من كل الثمرات زوجين اثنين، وجعل فيها قطع، وجعل في الأرض قطعا متجاورة وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب. وذكر الله عز وجل علمه المحيط بكل شيء، فقال: الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. ثم ذكر الله عز وجل ما خلق الله عز وجل من الظواهر الكونية العجيبة، من التي تسبق إنزال المطر، من السحب التي ينشئها الله جل وعلا ويسوقها في السماء تجري محملة بالماء الثقيل. فقال: هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال ويسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال. ثم قال بعدها: له دعوة الحق، أي لله وحده سبحانه الذي خلق هذه المخلوقات وأوجد هذه المخلوقات، وبين بهذه الآيات البينات قدرته جل وعلا فيما يشاهده الناس من عظيم صنعه جل وعلا. فبين جل وعلا أن له وحده، وهذه اللام يعني لام الملك لله وحده سبحانه. دعوة الحق، قال المفسرون: دعوة الحق هي لا إله إلا الله، التوحيد، كما روي عن علي رضي الله عنه وعن ابن عباس أن دعوة الحق هي لا إله إلا الله، وهي الكلمة العظيمة التي يدخل الإنسان فيها الإسلام، لا يدخل الإسلام إلا بها. ولذلك قال الرسول صلى الله عليه وسلم: قولوا لا إله إلا الله تفلح. لكنهم لم يستجيبوا المشركون، قالوا: أجعل الآلهة إله واحدا إن هذا لشيء عجاب. فله دعوة الحق أي التوحيد، لا إله إلا الله. والذين يدعون من دونه يعني من الأصنام والمعبودات من دون الله، تعبد من دون الله، وهو الذي لا يصح صرف العبادة إلا له. وهذه المعبودات كلها لا تنفع ولا تضر، لا تنفع ولا تجلب نفعا ولا تدفع ضرا ولا تستجيب لمن دعاها، سواء دعاها أو لم يدعوها لا تستجيب. إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير. فهؤلاء المعبودات الأصنام لا تستجيب لمن دعاها، والله يستجيب لمن دعاه. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان. فالذي يستحق العبادة هو الله وحده سبحانه المستجيب لعباده. أما هذه الأصنام وهذه الآلهة التي عبدها المشركون فإنها لا تستجيب
لهم بشيء، وجاءت شيء نكرة تعم كل الأشياء، أي شيء لا يستجيبون له. فدعاؤهم ضلال وغواية، والمستحق للعبادة وحده والدعاء هو الله عز وجل. وهؤلاء الذين يدعون هذه الآلهة من دون الله لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء، وهو مثل ضربه الله بليغ، مشهد تتملاه العيون وتصوره تصورا عجيبا، وهو الذي يدعو من دون الله كالذي يضع يده في الماء وهي مبسوطة ثم يرفعها إلى فيه، هل يبقى من الماء شيء؟ هل يصل إلى فيه شيء؟ لا يصل إليه شيء. فهو كذلك الذي يدعو من دون الله. وقد جاء في تفسير هذه الآية إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه أقوال للمفسرين، فمنهم من يقول إن معنى الآية وما تدل عليه الآية أنهم لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه، يعني كالذي يقف على شفير البئر وهي عميقة وبعيدة، كيف يستخرج الماء؟ بالدلاء تستخرج الماء من البئر بالدلاء. هل يمد يده ليأخذ الماء؟ هل يستطيع لو مد يده أن يأخذ الماء؟ لا يستطيع. هذا قول. وقيل أن إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه، كأنه يدعو الماء يأتيه، يبسط يقول تعال تعال، هل يأتيه؟ لا يأتيه. ولعل الأرجح من الأقوال هو أن الماء جرم يزل عن اليد ويزل عن إلا بإناء، فإذا الإنسان أخذه بيده هل يستطيع أن يمسكه؟ هل تستطيع أن تمسك الماء؟ تقول مسكت الماء؟ لا تستطيع أن تمسك الماء في هذه الأرض، في الأرض، لأن الله عز وجل جعل هذه حاله، خلقه هكذا. حتى قال الشاعر فإني وإياكم وشوقي إليكم كقابض ماء لم تسقه أنامله، فإني وإياكم وشوقي إليكم كقابض ماء لم تسقه أنامله. وقال الآخر فأصبحت مما كان بيني وبينها من الود مثل القابض الماء باليد، مثل القابض الماء باليد. ولذلك يضرب المثل كقابض الماء للشيء الذي يعني مستحيل ولا يمكن أن يوصل إليه. فلان يسعى في الشيء كقابض الماء، لا يستطيع أن يقبض الماء. وكذلك الإنسان حينما يأخذ الماء يحتاج إلى إناء، فإن لم يجد الماء وضع كفه كالإناء، يجمعه ويأخذه كالإناء. فإذا كان هكذا استطاع أن يأخذ الماء ويشربه. أما إذا بسط كفه هكذا فهل يبقى في كفه ماء؟ لا يبقى. فلذلك قال الله عز وجل لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغ وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. فهذا مثل ضربه الله عز وجل لخيبة المشركين الذين يدعون الأصنام والمعبودات من دون الله، فهم في خيبة وسعيهم في ضلال وفي تباب، لأنهم يدعون من لا يستجيبون لهم بشيء، ويتركون دعاء الواحد القهار الذي يجيب دعوة الداعي إذا دعاه. أما يجيب دعوة الداعي إذا دعاه، أما يجيب المضطر ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض كما قال الله عز وجل. ثم قال الله عز وجل وما دعاء الكافرين إلا في ضلال، يعني وما دعاؤهم هؤلاء الكافر، وما دعاء الكافرين
لأصنامهم ومعبوداتهم إلا في ضلال، فهم في ضلال وفي غي. فالله عز وجل له دعوة الحق. وأما هؤلاء المعبودات من الأصنام وغيرها فإنها لا تنفع. ثم بين الله عز وجل بعد ذلك أن أيضا السجود وهو الخضوع والتذلل التام لله عز وجل يكون طوعا وكرها. فقال الله عز وجل: ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال. وهذه سجدة من سجدات القرآن، وهي السجدة الثانية في المصحف. السجدة الأولى في سورة الأعراف، وهذه السجدة الثانية. كما سبق معنا أنه في التعليم لا يسجد الإنسان، إذا صار في مجلس تعليم لا يسجد. ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال. فبين الله جل وعلا في هذه الآية أن المخلوقات كلها تسجد لله عز وجل، وهذه المخلوقات كثيرة ومتنوعة، كما قال الله عز وجل: ألم ترى أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم إن الله يفعل ما يشاء. فبين الله عز وجل في هذه الآية وفي الآية هذه آية من سورة الرعد والآية من سورة الحج أن الله عز وجل يسجد له من في السماوات ومن في الأرض. وهذا السجود هو الخضوع التام والتذلل التام. وفي سورة الحج بين الله عز وجل أن كل المخلوقات تسجد لله عز وجل، فقال: ألم ترى أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب. ثم قال إيش؟ وكثير من الناس. يعني يسجد المؤمنون الطائعون المستجيبون لا يسجدون، وكثير حق عليه العذاب هؤلاء الذين لا يسجدون لله عز وجل. والسجود له شأن عظيم يا إخواني، شأن عظيم. فالله عز وجل ذكره في آيات كثيرة. وهذه السجدات في القرآن التي يسجد لسببها إنما تذكر السجود لله ولعظمته. وخص الله عز وجل الصلاة بالسجود، فهو من أوثق أركانها، حيث يتكرر في الركعة الواحدة مرتين. الركعة الواحدة فيها سجودان، فكل ركعة فيها سجودان، فيسجد ثم يجلس بين السجدتين ثم يسجد. والله عز وجل قال في سورة القلم: يوم يكشف عن ساق. أحسنت. يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون. ففي يوم القيامة الله عز وجل كما صح في الحديث يكشف عن ساقه جل وعلا، فيسجد له كل من يسجد في الدنيا من المؤمنين، فيذهب الكافرون ليسجدوا والمنافقون ليسجدوا فلا يستطيعون، تصبح ظهورهم قالب واحد، ما فيه يعني مثل المرونة هذه التي تكون في الإنسان. ولذلك الله عز وجل خص الإنسان بهذه المرونة العظيمة لسجوده، فيسجد على 7 أعضاء كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: أمرت أن أسجد على 7 أعظم. فهذا السجود شأنه عظيم لله عز وجل. فقال: ولله يسجد لله لا لغيره من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال. فطوعا وكرها هذا يعني أن الله عز وجل خلق المخلوقات كلها
أمرها بالسجود له إما بالطوع وإما بالكره. وهذا كما قال الله عز وجل إيش في سورة فصلت: ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين. فالله عز وجل خلق هذه المخلوقات كلها وذلت له وذلت لعظمته إما بالطوع إما بالكره. فلا أحد من هذه المخلوقات يشذ عن طاعة الله والسجود له إلا من أطاع إبليس، إلا إبليس ومن أطاعه في الامتناع عن السجود لله عز وجل. ولذلك قال الله عز وجل: وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ومن يهين الله فما له من مكرم. رحمك الله. فهذه الآية قول الله عز وجل طوعا وكرها في شأن المخلوقات كلها. وقيل أنه طوعا وكرها أن المسلم المؤمن يسجد لله طوعا واستجابة لله عز وجل. وأما الكافر والمنافق فإنه لا يسجد حتى يجبر على السجود ويكون بالإجبار بالدخول في الإسلام، وهذا ضعيف. والأقرب والله أعلم أن قوله جل وعلا ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها على التغليب، لأن المخلوقات كثيرة. فكما أشار الله عز وجل إليها في سورة الحج: ألم ترى أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال. كم النجوم؟ النجوم أعدادها كثيرة عظيمة. والجبال كم؟ الجبال والشجر كم الشجر والدواب هذه كثيرة. هي مقارنة بالإنسان العاصي الذي لم يستجب لله الإنسان مقارنة بها ليس إلا نسبة ضئيلة. فقال الله عز وجل: ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والعصال. ثم قال: وظلالهم. والظلال هو الظل، جمع ظل، كما قال الله عز وجل: ألم ترى إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا ثم قبضناه إلينا قبضا يسيرا. آية من آيات الله. هذا الظل يأتي من الشمس ومن الضوء الذي يعني يضرب الجسم فيكون من خلفه ظل. يكون هذا الظل في الغدو والآصال، في أول النهار وفي آخره. ألم ترى إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لمد يمده. فالظل يبدأ أول شيء يبدأ من الجهة إيش؟ يبدأ من جهة مثلا المشرق، أولا يبدأ من المغرب في أول شروق الشمس، ثم يضعف ويتقلص حتى تعتمد الشمس وتكون في كبد السماء، ليس للأجسام ظل. ثم تزول الشمس وتميل فيبدأ الظل يزداد من جهة إيش؟ الشرق حتى تغرب الشمس ويمتد هذا الظل. هذه آية من آيات الله. هذا الظل كذلك يسجد لله، كما قال الله عز وجل في آية أخرى: ولم يروا إلى ما خلق الله من شيء يتفيأ ظلاله عن اليمين والشمائل سجدا لله وهم داخرون في سورة النحل. أولم يروا إلى ما خلق الله من شيء يتفيأ ظلاله، يزيد الظلال عن اليمين والشمائل سجدا لله وهم داخرون. فهذا الظل الله عز وجل جعله يسجد. قد قال بعض المفسرين أن الظل الكافر يسجد لله عز وجل، فيسجد لله إيش؟
كرها